بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في درس جديدة والحمد لله، في درس جديدة من l'optique géométrique، partie les foyers de dioptre sphérique، المحارق تاع dioptre sphérique. الموقع الأول الدراسة والجزاء، قناة يسير الرحمن الرحيم. نبداو les foyers de dioptre sphérique. Les foyers وشي هما؟ أول حاجة، le dioptre sphérique est caractérisé par deux points particuliers appelés les foyers. فيه زوج نقاط خاصين به يسمون foyer، كما قلنا في les foyers تاع la mémoire sphérique، قلنا le foyer objet هو نفسه le foyer image، راهم ينطبقوا على بعضهم. Le foyer objet هو le foyer image، بصح في ال dioptre sphérique le foyer objet ماهوش le foyer image. دوك نكمل. ها عندنا هنا واش قالك؟ Le foyer objet، عندك le foyer objet représente la position d'objet lorsque son image sont formées à l'infini. عاودو، le foyer objet هو position، موضع تاع l'objet، تاع الشيء، عندما تكون الصورة في ما لا نهاية. دوك نروحو دوكا نعوضو في la règle de conjugaison، تحصلوا عليه. عندك هنا la distance focale d'objet est alors donnée par، هاي العلاقة العامة. شوف ايش عطاك SF، ها هنا F، مش F تاع F هو ال foyer objet، F تاعه هو ال foyer image، هو n1 على n1، هاي n1 n1 ناقص n2 في SC. دوك نعرفو هذه منين جات. عندك la règle de conjugaison واش تقول؟ هي n2 على اسالكم نعاود. هاي شو عندك؟ n2 ناقص n1 على SF تساوي n2 ناقص n1 على SC. قلنا هو le foyer d'objet représente la position d'image lorsque l'image est infinie. اذا كانت l'image راهي في l'infini، هنا تسمى نحطو ما لا نهايه، وعدد على ما لا نهايه هو الصفر، تسمى هنا ناقص تروح، تسمى تبقى لك هذه. وهنا قلنا بلا ما نقولو SA نوليو نردوها هي SF، ونديرو جداء الطرفين نساوي جداء الوسطين، تحصلوا على القيمه هذه. هذا مكان، هذه هي. هنا برك لازم تعرفوا حاجه، بلي هذه المقادير راهما شعاعيه، تسمى SF وقد يكون سالب ولا موجب، كيما هنا SC قد يكون سالب ولا موجب، بصح هادو les indices لازم يكونوا موجبين. ننتقل الثاني هو ال foyer image. Le foyer image représente la position de l'image lorsque l'objet est placé à l'infini à la distance focale l'image. Alors on donne هنا SF prime، او نسمى ما دارهاش، SF prime تساوي n2 على n2 ناقص n1 في SC. حذاري، شوفوا هنا في ال foyer objet n1 n1، هنا ال foyer image n2 n2 n1 n2. غير شوفوا الفرق باش تعرفوها. وهنا SC كما قلنا مقدار شعاعي عندكم، باش تلقى العلاقة هذه هي هنا برك بالتعويض. هنا عليها خرجنا الناقص، عملت لو كان هنا ناقص نديرو هنا تعويض، ها هي تخرج لك n2 على هي SA prime تاع الصورة ناقص n1 على ما لا نهاية. عمالك l'objet راهو في l'infini، تسمى ما لا نهاية، مهم الزايد ولا ناقص، عمالك هذه المقدار يولي صفر على المقدار تاع la vergence اللي هو هذا كل اللي هو n2 moins n1 على SC شعاع. واش نديرو مادام هذا في l'infini؟ تسمى SA، تسمى الصورة راهي في بلاصة ال foyer، تسمى في بلاصة نديرو F prime، ونديرو جداء الطرفين نساوي جداء الوسطين، نتحصلو على هذه النتيجة. هذو للحفظ برك. وهنا برك هما مقادير شعاعية. نجيو هنا برك ملاحظة، la distance focale بالتسميات، l'objet هو SF شعاع و l'image هي SF prime شعاع. نكملو. قالك هنا الشرط اذا كان SF تاع l'objet يا باش ما voilà، هاك عندك SF راهو اصغر من الصفر سالب، et SF prime راهو اكبر من الصفر، تسمى les foyers راهم réels. هذه وحده. اثنين، SF راهم اكبر من الصفر et SF prime اصغر من الصفر، les foyers راهم virtuels. وهاو الرسم هذا ينعت لكم. هذا ما كان، ديما تبعوا le sens de propagation. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قال استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم غفرت له وان فر من الزحف. ذلك ولا كشفت العظيم.